مرحبا بكم أعزائي المشاهدين. تنظم المملكة المغربية بطولة البحر المتوسط للووشو كونغ فو للشباب تحت 18 سنة في الفترة الممتدة ما بين 15 و 19 مارس الجاري بمدينة الرباط. وتقام البطولة بمشاركة دول إيطاليا وتركيا وفلسطين ومصر والمغرب البلد المنظم وبلغاريا وتونس والجزائر، بمشاركة عدد 165 لاعب ولاعبة. إذا أحببت الفيديو لا تنسى الاشتراك وضغط لايك. إلى اللقاء.